في الفترة الأخيرة تصدر اسم الصاروخ الإيراني خرمشهر 4 عناوين الأخبار والتحليلات العسكرية. لكن السؤال الأهم هو إيه اللي بيميز الصاروخ ده فعلاً؟ وإزاي بيختلف عن باقي الأنظمة الصاروخية اللي تمتلكها إيران؟ خلينا نفهم الصورة كاملة وبأسلوب مبسط. نبدأ أولاً بصاروخ خرمشهر 4. خرمشهر 4 يعتبر من أقوى الصواريخ الإيرانية من حيث الحمولة التدميرية. الصاروخ ده مصمم في الأساس علشان يحمل رأساً حربياً ضخماً أكبر من أغلب الصواريخ اللي في نفس فئته، وده معناه ببساطة إن تركيزه الأساسي مش بس على الوصول للهدف، لكن على إحداث تأثير تدميري كبير عند الإصابة. نقطة القوة التانية في خرمشهر 4 هي زمن التجهيز والإطلاق. الصاروخ بيتم تجهيزه خلال وقت قصير نسبياً، ويطلق من منصات متحركة، وده بيصعب عملية رصده أو استهدافه قبل الإطلاق. وعلشان كده خرمشهر 4 بيتصنف كصاروخ مخصص للضربات القوية والسريعة. طيب نعمل مقارنة. نروح لصاروخ سجيل. سجيل بيختلف عن خرمشهر 4 في نقطة أساسية جداً، وهي نوع الوقود. سجيل بيعتمد على الوقود الصلب، وده بيديله ميزة كبيرة في الجاهزية وسرعة الرد. الصواريخ اللي بتستخدم الوقود الصلب عادة بتكون أسهل في التخزين وأسرع في الإطلاق مقارنة بالصواريخ ذات الوقود السائل. لكن في المقابل سجيل بيحمل رأساً حربياً أقل وزناً من خرمشهر 4. يعني نقدر نقول إن سجيل صاروخ سرعة وجاهزية، بينما خرمشهر 4 صاروخ قوة وتدمير. ننتقل بعد كده لعائلة شهاب. شهاب 3 وتطويراته زي قدر وعماد بيمثلوا العمود الفقري للبرنامج الصاروخ الإيراني على مدار سنين طويلة. دي صواريخ أقدم نسبياً، لكن إيران اشتغلت عليها في جانب مهم جداً، وهو تحسين الدقة. في النسخ الأحدث من شهاب تم تطوير أنظمة التوجيه علشان تقل نسبة الخطأ عند إصابة الهدف. يعني هنا التركيز ما كانش على القوة التدميرية القصوى، لكن على إصابة الهدف بدقة أعلى، وده فرق جوهري عن خرمشهر 4 اللي بيعتمد بشكل أكبر على الحمولة الكبيرة والتأثير الواسع. نروح بعد كده لصاروخ خيبر شكن. خيبر شكن بيعتبر من الصواريخ الأحدث نسبياً، وهو أخف وزناً وأسرع في الحركة. تصميمه بيسمح له بالمناورة أثناء الطيران، وده بيخليه أصعب في الاعتراض بواسطة أنظمة الدفاع الجوي. لكن في نفس الوقت خيبر شكن ما بيحملش نفس حجم الرأس الحربي اللي بيميز خرمشهر 4. يعني نقدر نقول إن خيبر شكن صاروخ معمول لتجاوز الدفاعات، بينما خرمشهر 4 معمول لإحداث أقصى ضرر عند الإصابة. وآخر صاروخ في المقارنة هو صاروخ فتاح. إيران بتصف فتاح بأنه صاروخ فرط صوتي يعتمد على السرعة العالية جدا والمناورة لتقليل إرس اعتراضه. لكن في المقابل لسه في نقاش وجدل كبير حوالين قدراته الفعلية وطبيعة تصنيفه الحقيقي. ومع ذلك فتاح بيمثل توجه مختلف قائم على السرعة بدلا من الحمولة الثقيلة. وهنا نوصل للخلاصة. البرنامج الصاروخي الإيراني ما بيعتمدش على نوع واحد من الصواريخ، لكن على تنوع واضح في الأدوار. خرمشهر 4 صاروخ القوة والحمولة الكبيرة، سجيل صاروخ الجاهزية وسرعة الرد، شهاب وتطويراته صواريخ الدقة المحسنة، خيبر شكن صاروخ المناورة وتجاوز الدفاعات، وفتاح صاروخ السرعة العالية. التنوع ده بيدي إيران مرونة أكبر في التعامل مع أي سيناريو عسكري، وبيفسر ليه كل إعلان عن صاروخ جديد بيكون له صدى واسع على المستوى الإقليمي والدولي. والسؤال اللي بنسيبه مفتوح، هل الصواريخ دي مجرد أدوات ردع ولا أوراق ضغط في معادلات السياسة والتفاوض؟